السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. المهم كاين واحد ال magasin فيها الكسيوات ديال البنيات الصغار. اجيو نشوفوا مع بعضياتنا les robes ديال البنات الصغار اللي عندهم les robes واعرين صراحه. داكشي اجي ديال المناسبات، ديال الاعياد، داكشي زوين. المهم بحال هكا ديال بنيتات فاش يكون عندهم شي حفلة ولا شي عيد، شي مناسبه. هانتوما شوفوا الكسيوات اللي عندهم داكشي زوين وحتى الاثمنه زوينين صراحه. عرفتي فاش غادي تشوفوا الاثمنه غادي تصدموا. شوفوا les robes عندهم كي دايرين. وعندهم les robes والسبيبطات ديالهم، يعني اللي بغيتو تاخذوا كتقدروا تاخذوا اللبسه كاملة بكل شيء اللي من عندهم. شفتوا في اللوينات و les robes عندهم زوينين. انا راه وريتكم دابا كلشي، ولكن من بعد غنوريكم بالحاجة بالحاجة تتشوفوهم مزيان. صراحة عندهم اللوينات غزالين والموديلات واعرين، داكشي زوين بزاف. انا عجبوني وقلت نصورهم ليكم تشوفوهم. حتى ال design ديالهم واعر بزاف، وحده تنسيك في الاخرى. واللوينات يعني ما كاينش غير الابيض بوحدو، كاين حتى اللوينات واعرين. شوفوا هادي اللوين، هاد البيضة حتى هي كاع اللوان فيهم كيحمقوا صراحة، سواء الالوان او الموديل. هادو صراحة ما عجبونيش، هادو اللي وريتكم دابا هادو ما عجبونيش، ما صورتهمش لكم، ولكن صورت لكم غير هاد الاخرين. هادو كيبانوا زوينين ديال انكم بحال هكا فاش تيكون بنياتكم عندهم شي حفلة كتكون تلبسوا لهم في الاعياد اولا في شي عرس او لا. المهم هادو واعرين صراحة، زوينين، يستاهلوا صراحة، تستاهلوا انك تاخذيهم، تستاهلوا انك تشريهم. وشوفوا الاثمنه معايا، عرفتي مناش بادين الاثمنه اللي هما زوينين بزاف. شفتوا كلهم ابتداء من 65 درهم. عشنايا la robe ديال بنيته صغيرة زوينة ابتداء من 65 درهم وما غاليينش. شوف هادي كي دايرة غزيوله، ديال بنيته صغيرة شي عام بحال ما هكاك. كاين عندهم les robes من البنيتات الصغيورين حتى الكبيبرين. هادو كلهم ديال البنيتات اللي هما صغيورين صراحة زوينين، الشكيلات ديالهم واعرين. شوفوا هاد البيضة حتى هي كي دايرة، هاد البيضة فيها البيض وفيها ال saumon، زوينة صراحة، لا البيض ولا ال saumon ديالها بجوجهم زوينين. شوفوا هادي حتى هي غزاله، هادي حمقاتني بصراحة، زوينة. شفتوها؟ الالوان ديالهم كلهم فنين. هاي حتى هي اللوين ديالها زوين، وحتى ال design اللي فيها واعر بزاف. هاد البيضة حتى هي صراحة داكشي زوين، عجبوني كاملين. وعرفتي هاد les robes كاملين راه كلهم يعني زوينين واثمنه زوين، وفيهم يعني اي موديل فيه اللوينات ديالو، وفي نفس الوقت الثمن ديالهم زوين ابتداء من 65 درهم، يعني رخاص. هذه تاهي غزاله، هاد الصومه عجباتني. شوف هادي خدت ال saumon غير هي في البيض، يعني الموديل اللي في ال saumon هو هذا، يعني اللي في البيض لا في ال saumon ولا في البيض واعرين زوينين. هاد الكرونه هي زوينه، غير انا ما عجبتنيش الصراحة بزاف، ما عجبتنيش. كل الاخرين عجبوني بزاف. شوفوا هاد البيضة حتى هي كي دايرة واعرة. شوفوا هادي حتى هي، حتى اللوينات فيها زوينين كيحمقوا، لون ينسيك في لون وموديل ينسيك في الاخر. صراحة يعني الانسان الا دخل بغى يتقدى البنيتات بحال ما هكا كيحير، ما يعرفش شنو يختار، حيت كلهم زوينين صراحة. كما قلت لكم لون ينسيكم في اللون وموديل ينسيكم في الاخر، داكشي واعر. واللي عجبني اكثر انا البنات، اللي عجبني هو الثمن. عرفتي الثمن ما كتلقايش عندنا الصراحة، الاثمنه ديالهم زوينة، كتلقاي عندنا les robes زوينين ولكن كتلقايهم غاليين. هنا راه الاثمنه زوينين بزاف، وكاين محلات اخرين اللي فيهم رخاص من هادشي. شوفوا هادي حتى هي كي دايرة واعرة، شوفوا داكشي يجيو في اللبسه راه خطيرين صراحة. يلا البنات اللي بغاتني نجيب لها معايا اللي بغاتني نجيب لها معايا تكتب ليا. واعرين اللي عندها البنيات بغاتني نتقدى لها معايا من هنا، اثمنه رخاص. يلا نجيبهم لكم مع الصيف، وما هادوك انا اصلا غادي ننزل في الصيف، يلا نجيبهم لكم في الصيف. تنفكر ندير شي محل في المغرب ديال الحويجات ديال الوليدات الصغار، حيت هنا رخاص وزوينين بحال هاد les robes نجيبهم نبيعهم لكم باثمنه اللي تكون مناسبة، زعما ما نزيدش فيهم بزاف باش كلشي يشري. شفتوهم زوينين. شوفوا معايا هذه تاهي كي دايرة واعرة واعرة. هذه اللون ديالها ما بيناش في التليفون مزيان، ولكن اللون ديالها كاشيري بارد، درت لك اللون كاشيري بارد، هذا هو اللوين ديالها، عرفتي زوينة. شوفي هذا الاختيار ديالها واعر بزاف. زوينين صراحة، حمقوني انا. شوفوا معايا دي تاهي زوينة، وهاد البيضة يا سلام.